أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرًا आपकी आवाज अलग से आ रही है। बारीक आपने पहले ही छत पे चढ़ गए, तीसरी सीढ़ी पे पांव रख दिए। वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرًا और मोटा करके पढ़े सीने से। वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرًا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. हिलना नहीं है सीधे रहना। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرًا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. صدق الله